سلام لا فاميلي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. جينا اليوم اخيرا باش نجاوب على لي كيسيون ديالكم اللي سولتوهم ليا في لاشين، في لاباج فيسبوك، في انستغرام اي سورتو سناب شات، في لي ميساج بريفي في سناب شات. راكم عارفين كنجاوب على كاع لي ميساج ديالكم اللي كتصيفطوا ليا في سناب شات، وكاين شي وحدين كاع اللي كنتبعهم كنتفرج في السناب ديالهم ايتو، حيت انا بركاكه بزاف. المهم جينا اليوم باش تعرفوا على بعضياتنا اكثر. لاشين كبرات واحد شي شويه، المهم ماشي بزاف مي كبرات كمان، ولينا 3000 وحده وواحد، حيت كاين معنا حتى دراري في لاشين، وانا فرحانه بزاف. ما تتخيلوش شحال كنفرح قد ما كبرات العائله ديالنا، شحال كنفرح ملي كنسمعوا لي ميساج بريفي ديالكم، وشحال كنفرح ملي كنشوف الانتراكسيون ما بيني وما بينكم في لي كومونتير وفي سناب شات وفي كلشي. المهم ما نطولش. اول سؤال من عند غزلان كتسولني واش مازال كتقراي. غزلان لا، ما بقيتش كنقرا، اون فيت وقفت القرايه منين ولدت ولدي. نورمالمون خاصني نكمل مازال القرايه، ولكن خاصني نكمل وناخذ كاع مون ماستر، ولكن الوقت ما كيقدنيش مع الخدمه. والبنات اللي متبعيني في سناب شات راه عارفين بلي راه ديفو كنرجع في الليل فريمون للدار. المهم سي با اون فري اكسكوز زعما باش فريمون ما نكملش قرايتي، خاصني نرجع نقرا، ولكن خاصني غير نشوف كيفاش نتورغانيزا باش نرجع بوغ بروندر مي زيتود. من بعد عندنا لا برانسيس كريمه اللي كتسولني كيل اجاتو وفاش خدامه. شحال عندي من عام؟ عندي 25 عام. وفاش خدامه سوشيال ميديا ماناجر في ان سيت اي كوميرس. سوشيال ميديا ماناجر يعني الماناجر ديال لي ريزو سوسيو، كنجيري لا استراتيجي ديال لا بريزونس ديال اون مارك في كاع لي ريزو سوسيو، فيسبوك، انستغرام، سناب شات اي تو سا. من بعد عندنا اميمه كتسولني لو باركور سكولير ديالك، وكيفاش كنتي كتوجدي الباك. كيفاش كنت كنوجد الباك؟ في الحقيقه انا جيتي با ان بون اكزامبل في القرايه، دونك ما بغيتكمش تنقلوا مني البنات اللي باقي صغارين باقي عندهم الباك، ما بغيتكمش تنقلوا مني. انا كنت كنكره شي حاجه سميتها الحفاظ. فريمون ما كنتش كنقدر نحفظ في مره، ميم اجتماعيات شي المواد الادبيه اللي خاصهم فريمون الحفاظه، شنو كنت كندير؟ كنت كنشدهم كنقراهم كنفهم الدرس وكنسدو. امبوسيبل نجبد لك لي زاني، امبوسيبل نعقل مزيان على السميات الا السميات اللي فريمون عاجبيني. ما نعرف شي واحد ليستوار ديالو اللي فريمون كابتيفونت اي تو. هذيك في هذيك لا بيريود ما كنتش كنعرف، ما كنتش اصلا وقيلا ما كانش عندنا كاع انترنت في الدار، لا سي، ولكن ما كنتش فريمون كنعرف يوتيوب لي يوتيوبر اي تو سا. دابا باغ اكزومبل كاين دي شين يوتيوب اللي كيهضروا على ليستوار اللي انا متبعاهم، الوغ كيفاش كنت في الليسي كنت كنكره شي حاجه سميتها اجتماعيات، كنكرهها فريمون حيت خصني غير نحفظ. الوغ كي دابا كنتفرج في دي شين يوتيوب اللي كيهضروا على ليستوار. دايوغ كنتفرج واحد لاشين سميتها نوتا بيني ولا نوتا بيني جو بونس، نوتا بيني اللي كتوريك ليستوار بواحد الطريقه زوينه بزاف. انا كنصحكم بها الا كنتو مازال كتقراو، خصوصا الا كنتو كتقراو في الليسي، وميم سي ما كنتوش مازال كتقراو، غير باش تنميو الثقافه العامه ديالكم. كنصحكم بدي شي بحال هكايا اللي كيحلوك على حوايج اخرين في بلاصه ما نبقاو متبعين غير المكياج بحالي انا. جو بحال ماشين انايا، مي انا كنتفرج بزاف ديال لي شين اللي ثقافيين اللي كاين عندهم علاقه بالمكياج، اولا حتى لي شين ديال البنات اللي كيهضروا على حوايج اخرين من غير المكياج والفاشن وداكشي. ولا بريباراسيون ديالي الباك قلت لكم كنت كنبقى نقرا وما كنحفظ حتى شي حاجه، خاصني اي حاجه نفهمها باش ناسيمي ليها باش نجاوب. ودايوغ في السيزيام مو اللي كنا دوزنا فيه الباك جبت في الاجتماعيات الا عقلت مزيان 15، الوغ كو ما حفظتهاش غير قريتها وحاولت نفهمها ودرتها على شكل بحال شي خبيره. كنعاود لراسي اي درس كنديرو بحال شي قصه وكنعاودها لراسي، فوالا طراو جرا. هاد الدوله كانت مفاهمه مع هادي، التحالف ما بين هادي وهادي، هادو علاش ما كانوش مفاهمين مع هادو. المهم كنحاول نفهم وصافي، كنفهم القصه كامله كيفاش طرات وكنقدر نعاودها لي. كيف ما فاش تفرجنا في حريم السلطان، كنا تفرجنا في حريم السلطان وتفرجنا في القصه ديال العثمانيين، حيت عاودوها لينا دون اوتر مانيير، وعارفين بلي راه ولاد السلطان سليمان دابزوا على العرش بهذه الطريقه، وراه كيفاش داروا حتى في الاخر سالت الدوله العثمانيه. الوغ فاش كنا كنقراو، حيت قراو العثمانيين في الاجتماعيات في الليسي، ما كناش معاهم وما عرفناش كيفاش سالا اشنو كان اصلا. الحاجه اللي انا بعدا بقات لي في عقلي في الليسي هي ان السلطان سليمان كان قوي بزاف، سيتو. بدات ما كنتش كنركز ولا ما نعرف شنو، ولكن فريمون هذه الحاجه اللي بقات لي في راسي. ومن بعد عرفت القصه كامله عن طريق داك المسلسل ديال حريم السلطان. ومن بعد قلبت انا براسي حيت عجبني المسلسل، وقلبت راسي وعرفت حوايج اخرين. مي فريمون الا بقينا محدودين في القرايه اللي كيقريوها لينا بالطريقه اللي كيقريوها لينا،
ما كنتعلموا حتى شي حاجه. انا الحاجه اللي نقدر ننصحكم بها البنات البنات والولاد كلشي اللي كيقراو في الليسي واللي مازال كيقراو، ما تعتمدوش على السيستم سكولير. قراو روسكم. الا اعتمدتوا على السيستم سكولير غتنجحوا غتجيبوا شواهد، غادي تكونوا بحال ايها الناس، غتخدموا بوتيت الا عندكم شي جار غتخدموا، لكن غتكونوا بحال ايها الناس. ولكن لا عمرتي دماغك، حيت هادشي اللي خاصنا في البلاد ديالنا. كاين دراري بزاف عندهم الشواهد، ولكن ما كاينش الناس بزاف اللي معمرين دماغهم اللي عندهم ميتقال، اللي عندهم اون سيغتان لوجيك في لوغ تيت. وهادشي كيجي من القرايه اللي كنقراو حنا. ماشي ضروري تقراو داكشي اللي كيقريو لينا في الكتب، ماشي ضروري تقراو هذوك لي دومين اللي كيقراو لينا في الباركور سكولير ديالنا. المهم تعمروا راسكم حتى بشي حاجه اللي كتعجبكم بزاف. بحال انا في لوكا ديالي كنت كنحماق على الماركتينغ. فينالمون ما عنديش ماستر او ماركتينغ، ولكن خدامه في الماركتينغ. علاش؟ حيت الا جيت نهضر مع شي واحد عنده ماستر في الماركتينغ غتلقاونا عارفين ابو بخي لي ميم شوز. انا جو دينيغ با القرايه، جو دينيغ با الدبلومات. مزيان يكون عندنا الدبلومات باش نديكروشيو ان اونتروتيان دومبوش، حيت في بلادنا باش اصلا يكون تعطى لك الحظ انك دوز لونتروتيان دومبوش خصك تكون كوشيتي دوك لي كاز اللي حاطين همايا. يعني مثلا باك بلس 5 طالبين باك بلس 5 اصلا ما غاديش لونتروتيان الا ما كانش عندك باك بلس 5. ايوا الا ما جيتيش لونتروتيان كي غادير تخدم اصلا ما عيطوش لك لونتروتيان. دونك سي الدبلوم كيحل لك الباب لونتروتيان دومبوش باش الواحد يعطيك فرصه تورينا راسك وتعرفنا شنو كاين عندك. ولكن اون فوا كو مشيتي لونتروتيان دومبوش دابا باش تامبوشا داك كيعتمد غير اشنو عندك في راسك. هذه الحاجه الوحيده او المعيار الوحيد اللي غادي تامبوشا به. الا كان عندك شي وسيطه شي حاجه، حنا نهضروا على اساس اننا ولاد الشعب وما عندناش الوسيطه. باش نكون جاوبت على السؤال ديالك اميمه. الا ما جاوبتش مزيان تقدري تهضري معايا في سناب شات ونكملوا الهضره والحديث وداكشي باش ما نطولوش على الناس الاخرين. ماد كيسولني علاش هاد لاشين ديالك كدير تهضري فيها غير مع البنات، علاش ما ترجعيهاش كتهضر على كلشي اون جينيرال. في الحقيقه انا ماشي كنحماق على الماكياج كواكو الفاشن عزيز عليا الفاشن، ولكن بغير كنحاول نهضر على المواضيع اللي كيهموا البنات والولاد بحال التنميه الذاتيه. وعندي بزاف ديال لي فيديو اون تيت على التنميه الذاتيه وعلى بزاف ديال الحوايج بحال هكذايا لا كونفيونس ان سوا ايتو اللي باغا نديرهم. لكن فات كنلاحظ بلي ماشي هادو هما لي فيديو اللي كيعجبوكم بزاف، حيت ماشي هما لي فيديو اللي كيكون فيهم لي فيو بزاف، ماشي هما لي فيديو اللي كيكون فيهم لي لايك بزاف. وما عرفتش، قولوا لي نتوما اون كومونتير شنو بان لكم، ولا عندكم اي فيديو في راسكم بغيتوني نديرها قولوها ليا وانا جو سوي اوفيرت. وانا ما تخصصتش فريمون غير في البنات، حيت لاشين سميتها كو دي مريم، يعني نقدر نهضر على اي حاجه طاحت لكم في بالكم او اللي بغيتها انا نهضر عليها. خاص غير تجيني الفكره وصافي ونديرها. نسيت كلمه سولاتني فين كتسكني بالضبط في كازابلانكا. المهم انا كنسكن في واحد الكارتي اللي ما معروفش في كازابلانكا حيت باقي الخلر والكفار سميتو اكدا. ندوزو للسؤال ديال نوار سولاتني واحد السؤال سولو ليا بزاف ديال البنات في سناب شات، المهم ما نقدرش نقول سميتهم حيت ما عرفتش واش بغاو نقولوا سميتهم حيت هضروا معايا غير في البريفي، اللي هو علاش قررتي تزوجي صغيره. وفيت انا ماشي كانت عندي 19 عام وانا نقول تيان راه دابا بغيت نتزوج ارقاو ليا شي عريس. ولكن فاش كانت عندي 19 عام تلاقيت مع هذاك السيد اللي انا كنقلب عليه، اللي فيه دوك المواصفات اللي انا كنقلب عليهم. انا في نظري الزواج ما خاصوش واحد لاج معين. ممكن تكوني مستعده تزوجي على 19 عام، ممكن تكوني ما مستعداش تزوجي حتى ديري 40 عام، ممكن اكثر، ممكن كاين ناس اللي ما يمكنش ليهم كاع يتزوجوا باسكو اي سون با في بور سا. المهم انا بالنسبه ليا كنتزوجوا فاش كنلقاو الانسان المناسب، ماشي حيت عندنا 28 عام بقات لينا عامين على اننا نوصلوا 30 وصافي خصنا نتزوجوا ولا عندنا هذاك هو لوبجيكتيف لوان دو لا. دوك تزوجت انا صغيره. المهم هي نوار كتقول لي عاودي لينا على تا رونكونطر. الحقيقه دائما تنقول خاصني ابوردي هذا لو سوجي في لاشين، ولكن ما عرفتش، ما عمر جات الفرصه. وفي الحقيقه مازال ما ولفتش نهضر بحال هكذا على الامور الشخصيه بزاف، ولكن غنعاود لكم بحال كنعاود لصحاباتي نقدر نتوضر شويه. ولكن المهم قبلوا عليا. عرفت راجلي من مورا واحد ليستوار دامور اللي يلاه سالات، كنت مازال باقي فيا الحال على ديك ليستوار دامور. عرفتي دوك لي زاموغات كنقول لهم انا لي زاموغات دونفونس كتسحب راسك راك كتحماق على شي واحد وما يمكنش تعيش بلا بيه ولا لا. دايوغ هادشي سي فو، ممكن نعيشو كاملين بلا حتى شي واحد، واخا يمشي ما عرفت شكون، واحد تكون درتي معاه الدراري وما نعرف شنو، واخا يمشي ما غتموتيش، يبقى فيك الحال، غتقلقي غتبكي شويه كي ما غتموتيش.
المهم في لا بيريود اللي عرفت فيها راجلي كنت انا مازال باقي فيا الحال على هذيك لا ريلاسيون. المهم عرفتو وبدينا كنهضروا غير كصحاب اون فيت جيتي تري كوريوس حيت هو ماشي مغربي وهذيك لا ناسيوناليتي اللي هو فيها حيت راجلي دوريجين من الكاميرون. وما عمرني ما هضرت في حياتي مع شي واحد من ديك البلاد. وانايا من في الشخصيه ديالي جو سوي تري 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 كوريوس وكنبغي نعرف الناس جداد وكنبغي نعرف كيفاش كيفكروا الناس في بلدان اخرين كيفاش كيتعاملوا بحال هاد لي كا ما نعرف شنو كيفاش ترباو كيفاش كبروا واش هما تكملوا حنا تكملوهم شنو هما المهم بحال هادشي هذا. دوك فاش بديت كنهضر معاه ويقول لي عرفتي انا فوالا راه هاني منين جاي كيفاش كبرت نانا الحاجه اللي بهراتني فريمون بزاف هي ان السيد راسو عامر فريمون راسو عامر. الا لاحظتوا في لي فيديو ديالي دائما كنهضر لكم على عمر راسك يعني انا بالنسبه ليا هذا كريتير مهم بزاف. خاصني فاش نهضر معاك على اي موضوع ديجا انا كنقرا بزاف وكنتفرج بزاف في لي دوكيومونتير يعني كتلقاني كنعرف بزاف د الحاجات. الا كنتي نتايا وعرفتوا المراه دائما كتقلب على شي واحد احسن منها في شي حوايج ماشي فينونسيرمون ولا حاسك باش نحسوا سي لاسطا سي هادشي دار فينا ربي سبحانه وتعالى كنقلبوا على شي واحد اللي غادي يحتويك. دونك فاش عرفتو قلت واو كاين شي واحد اللي كيفكر بحال هكذا ولا راسو عامر بحال هكذا. تنهضر معاه على اي موضوع كتلقاه كيفهم فيه مزيان كتلقاه باحث على كل شيء. انا حتى في الدين انا كبرت في الاسلام كاين شي حوايج اللي هو قلب عليهم وكيعرفهم وانا اللي ما كنعرفهمش. انا كنقرا بزاف في الكتب يعني في كاع المجالات كنقرا فيهم وسورتو فاش كنت بلو جون فاش كنت في الليسي ايتو راه مع الوقت كان عندي الوقت اكثر من دابا راه مع الوقت بقينا كنتلاقاو ايتو ومع الوقت ولا كيجيني راسي راه داك السيد ولفت عليه ايتو كيفاش كيهضر ولا كيعجبني صافي. و فيت ما كناش كنقولوا راه كنبغيو بعضياتنا ولا اون سونسومبل ولا شي حاجه دوك ما كنتش عارفه واش حتى انا كنعجبو غير ولا لا واشنو كاين تحت راسو وكنت خايفه يكون هادشي في بالي انايا. المهم من بعد واحد شويه من بعد فاش افونسينا في لا ريلاسيون واحد شويه وليت كنعرفو مزيان عيط ليا هذاك السيد اللي كان قبل منه وقال لي فوالا انا توحشتك وداك بزاف الدراري صغار وانا عرفتي شنو جاني هذاك الاخر ما جاني تافه وشنو ديك اللعيبه تيجيك تقول ويلي انا كنت كنبغي هاد خناده وتما عرفت بلي راه انا وليت كنبغي هاد السيدات وبلي راه سي لو بون صافي. انا ما بغيتش نقلب ما بغيتش نعرف حتى شي حد اخر بغيت نكمل مع هذا حياتي انايا. المهم مع الوقت عرفنا بلي تنبغيو بعضياتنا وقال لي كنبغيك وقلت له كنبغيك وقلنا بغينا نتزوج وقال لي دار لي طلب ديال الزواج ديالو سي ترو مينيون وكنت ما كنسخاش نرجع للدار فاش كنكون معاه فريمون ما كنسخاش نرجع للدار حتى كيسالي الترونسبور كيبدا يقول لي مريم اون فيت راه خاصك تمشي سينو غتوحلي في الترونسبور خاصك تمشي وكنمشي نقول له خاصنا نتزوجوا وبغينا نتزوجوا دغيا وما بغيناش نبقاو ندوروا بحال هكذايا. وانا كنت متاكده من لو شوا ديالي عارفه بلي راه صافي سي لو بون علاش نبقى نضيع الوقت وندور انا بغيت نتزوج بيه بغيت نبقى معاه بغيت نكونوا دائما اونصومبل ما بغيتش نبقاو نتفارقوا مازال. صافي جي بري ما ديسيزيون مشيت كنهضر مع ماما قلت لها ايكوت راه فوالا سكيلوني قالت لي لا او فيت ماشي غير ماما ولكن تصدمت بزاف حيت اول سوجي هضرنا عليه انا وياه وانا عاقله مزيان من اول رونكونتر ديالنا هو ان العنصريه كاينه بزاف في المغرب. المهم هذا سوجي اخر اللي بغيتوني ندير لكم شي فيديو تفصيل على العنصريه في المغرب قولوها لي اون كومونتير ونقول لكم اشنو عشت ندير لكم شي ستوري بحال هكا ونقول لكم اشنو عشت بالتفصيل ديال التفصيل. المهم انا فريمون تصدمت بزاف حتى لاشنو درجه حنا في هاد البلاد عنصريين بزاف حتى كيفاش ولادي دابا اللي باقيين صغارين حتى هما سالي زافيكت زعما حتى هما كيتعرضوا بحال هادشي كنبقى نشوف كنقول واش عندنا مشكل في التربيه ولا عندنا مشكل شي حاجه كي نو با الوغ حنايا نورمالمون دوله مسلمه اللي كتحث على التعايش والاسلام ما فيش هادشي وبعيد علينا بزاف. المهم في هذيك الساعات قالت لي ماما لا وما عطاتني حتى شي غيزون فالابل. انا على ليبوك كنت مازال ما
غنقول لكم مازال ما نضجتش مزيان، كنت صغيره باقي راسي قاصح فهمتوا، باقي ديك اللعيبه ديال فان دادوليسونس ديبي ديال النضج، كان مازال راسي قاصح. قالت لي ماما لا وما عطاتني حتى شي غيزون لي ما عرفت. مازال كان عندي ان كوليغ كان عندي انا اللي قال لي شوفي الثقافات وغتجيك القضيه صعيبه ايتو، مازال كنهضروا معايا بحال الطريقه هذا كان ممكن نبدل رايي، ولكن لا غيزون اللي تعطات لي ما كانتش بالنسبه لي ماشي فالابل بمره. المهم قصت حتى راسي وقلت صافي حنا غادي نتزوجوا ديسي كالكو موا، انا ما بغيت لا عرس لا حتى شي حاجه، انا بغيت غير نكون مع هاد السيد. وفعلا تزوجنا. سيتي ديفيسيل في الحقيقه و فالي كو جاسوم ما ديسيزيون. وراكم عارفين العمل ديال الزواج كيكون صعيب في كاع لي، ماشي حيت انت مغربي هو ماشي مغربي، ماشي حيت سي فغي كو لا كولتور صعيب باش نتفاهموا مع شي واحد اللي ما ترباش بحالنا، اللي ثقافته ماشي بحالنا. ولكن انا ماشي هذا اللي كان عندي مشكل، كان غير المشكل ديال كدوز من واحد لا ريلاسيون ديال الزواج كتجيك شويه القضيه صعيبه وكيسحب راسك راه كلشي غادي يكون غوز الوغ كو نو. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، كان داك العام الاول صعيب بزاف، ولكن بقينا اونصوم حيت كنا كنحماقوا على بعضياتنا. ومن بعد جا ولدي ومن بعد جات بنتي شنو غنقول لكم. الا بغيت نلخص لكم القصه لحد الان، باقي نفس الحب ديال النهار الاول، باقي فوغ بلوس بوكو بلوس. ما كنتخيلش حياتي ما يكونش فيها هذا السيد، ولا كان ان شوا اللي درتو في حياتي مزيان هو هذا لو شوا هذا، حيت شي واحد اللي مسؤول. هذا اون فيت قلت لكم الثقافه بالنسبه لي هذا هو الكريتير الاول، وشي واحد يكون كيتقى الله. وثالث حاجه يكون مسؤول. هادو اهم 3 ديال الصفات في الرجل. الا كان مسؤول يعني كتعيشي فواحد لا سيكوريتي، عارفه راه كاين فلان نقدر نعول عليه، غندوزو من الحياه في الحياه ماشي سهله، الحياه صعيبه بزاف، خصوصا فاش كنتزوجوا صغار كيسحب لنا راسنا واش ساهل غنخدموا، ساهل غنجيبوا الفلوس، ساهل الكرا الماء الضو، ساهل نقدروا نشريو الدار، ساهل نقدروا نشريو الطوموبيل. الحياه صعيبه بزاف حتى على الناس اللي كيتزوجوا كبارين. انا ما قلتش لكم هو فاش تزوجنا انا كانت عندي 19 عام وهو كانت عنده 22 عام، يعني حتى هو كان باقي صغير بزاف. الحياه صعيبه بزاف، ولا خصنا نهار نتزوجوا نكونوا متاكدين اننا درنا لو بون شوا ونتسناو عاد نولدوا. الا كان عندي ان كونساي في الزواج، نتسناو عاد نولدوا، نتسناو على الاقل يدوز العام الاول ونشوفوا بلي راه هاد الكوبل هذا راه غادي مزيان، واخا نكونوا كنحماقوا على شي حد، واخا نكونوا كيسحب لينا راه صافي راه هاد السيد هو اللي انا بغيت. خصنا نتسناو عاد نولدوا باش ما نلقاوش راسنا صابرين في واحد لا ريلاسيون اللي ماشي هي هذيك غير حيت عندنا ولاد. هادشي اللي نقدر نقول لكم. المهم الا بغيتو ندير لكم دي فيديو اكثر وندخلوا في التفاصيل قولوها لي او كومونتير. نتمنى ما نكونش طولت عليكم في هذا الفيديو، نتمنى تكون عجباتكم، نتمنى نكون جاوبت على لي كيسيون ديالكم كاملين. انا حاسه براسي بحال هضرت مع صحاباتي وصافي. المهم نتمنى تكون الفيديو عجباتكم. الا عجباتكم خليو لي لايك، الا كنتو اول مره غطيحوا في لاشين ديالي ديروا سابوني وكليكوا على ديك لا كلوش باش يبقاو يطلعوا لكم لي نوتيفيكاسيون فاش ندير فيديو جديده. خليو لي فوتر فيدباك في لي كومونتير، ويلا تمشيو معايا لي ريزو سوسيو. خليتكم على خير، بيزو سلامه.